حاكم جبار وابن عاق وديكتاتور ظالم، حير المؤرخين في وصفه بين امبراطور تعج سيرته بالدموية والظلم الذي طال حتى أمه وأقرب الناس إليه، ومؤسس لحضارة الصين ونهضتها وباني سورها العظيم الذي دفن فيه علماء وكل من عارضه فيه. إنه الامبراطور الصيني شين شي هوانغ الذي قضى حياته بحثا عن الخلود وبنى جيشا يدافع عنه أمام الله يوم القيامة. إليكم قصته. إمبراطور الصين العظيم. كانت شي في 12 من عمره حين توفي الملك زوان شيانغ حاكم ولاية تشين الصينية، فتسلم الحكم تحت وصاية والدته والمستشار لي بوي في البداية، ولم يتسلم منصبه رسميا حتى بلغ 21 من عمره، ليحكم الولاية من عام 246 حتى عام 221 قبل الميلاد. وبعد ذلك أصبح إمبراطور أسرة تشين بين عامي 221 و210 قبل الميلاد، فقد وحد ولايات الصين الست الكبرى التي كانت متصارعة ومتنافرة من قبله، وذلك بشنه حروب التوحيد، منهيا بذلك 500 عام من التمزق والفرقة والحروب المهلكة. كل ذلك فعله منطلقا من ولاية تشين التي كانت تقر المبادئ السلوكية القائلة بالطاعة التامة للحاكم، ما سهل على تشي تسيير أمور الحكم والسيطرة على كافة ولايات الصين، حتى أنه لقب نفسه تشين هانغ تي، أي إمبراطور الصين العظيم. بدأ ظلمه بأمه. أول ما فعله تشين شي بعد استلامه الحكم أن أعدم عشيق والدته بذريعة أنه كان يخطط مع آخرين للانقلاب عليه. بعد ذلك أصدر قرار نفي والدته من البلاد ومعها المستشار لي بوي، أيضا بذريعة أنهما كان يخططان للانقلاب عليه. ولم يكتف بوالدته، بل أصدر مرسوما بنفي كل الأقارب من جهة والدته. وكانت شين رجلا طموحا، تخطى طموحه حدود دولته لبسط نفوذه على كل أرجاء الصين، ونجح في ذلك خلال 15 عاما، مستخدما وسائل شرعية وغير شرعية. فمن ناحية امتلك جيشا جرارا وانتقى قادة عسكريين تمتعوا بالدهاء والخبرة، ومن ناحية أخرى لجأ إلى الرشوة والجاسوسية، حتى أعلن عام 221 قبل الميلاد تاريخ توحيد الصين للمرة الأولى بالتاريخ، كما أعلن أن أسرته باقية ل10,000 جيل قادمة في حكم البلاد، وكذلك وحد الكتابة واللغة والعملة والأوزان والمقاييس. وأشهر إنجاز عرف به أنه كان صاحب مشروع سور الصين العظيم. دفن معارضيه في سور الصين. كان لدى تشي هوس بحماية إمبراطوريته ونفسه، فقرر بناء سور يكفل له تلك الحماية، وبداية أمر ببناء قناة تربط نظامي نهر اليانغتسي ونهر اللؤلؤ، ليبدأ بعدها تشييد السور العظيم. ولم يستخدم في بنائه العبيد والسجناء فقط، بل حكم بعمل السخرة في السور على العلماء والمؤلفين الذين رفضوا أن يحرقوا كتبهم بعد إصداره أوامره بحرق الكتب التي لا تتعلق بالطب أو الزراعة أو النبوءة. ومن لم يستجب لقرار الحرق إما أن يحرق حيا أو يقضي بقية حياته في بناء السور، حيث كان تشي يرى أن كتب الفلسفة خاصة هي تهديد له ولسلطته، بل وصل عداؤه للعلماء والباحثين أن دفن بعضهم أحياء في جدار السور، كما رجم 700 منهم حتى الموت في ذلك المكان. فالإمبراطور لم يسمح إلا بمدرسة فكرية واحدة، هي الناموسية، التي تمجد قوانين الإمبراطور وتدعو أتباعها إلى تنفيذها. جيش للدفاع عنه يوم القيامة. لم يهب هذا الإمبراطور شيئا في حياته كما هب الموت، وقد مات وهو يسعى للبحث عن إكسير الخلود. وأيضا أمر تشين شي هوانغ بأن يدفن مع جيش كبير من الجنود، لكنه كان جيشا طينيا، وجد منه حتى اليوم 7,000 جندي مدفونين تحت الأرض، يقفون ضمن صفوف متناهية في الدقة والتنظيم. وهذا الجيش الطيني مجهز بالأسلحة الحقيقية البرونزية،
كما وجد معه آلاف العربات المربوطة بالخيول، جميعها وجدت في قبر هائل واحد، ومعها أكثر من 40,000 رأس سهم. فمن شدة جبروته وتكبره أراد الإمبراطور من هذا الجيش أن يدافع عنه أمام الله يوم القيامة. ولمعرفة معلومات أكثر عن هذا الجيش تجدون فيديو مخصص عنه على ستيف فيديوغراف. مات من كان ينشد الخلود على العرش، وأبعد أقرب المقربين إليه كي لا ينافسه عليه، ومنهم ابنه الشرعي. وقيل إن كثرة تناوله الزئبق كان سببا في فقدانه توازنه وعقله، وقد توفي أثناء جولة له بين المقاطعات، واكتشفت جثته في مقصورته الملكية، وقد أخفى مستشاره الموثوق ليسي خبر موته، وتظاهر بأن الإمبراطور ما يزال على قيد الحياة، وأحاط عربته بالسمك النافق كي يخفي رائحة جثته المتعفنة، حتى زور وثيقة تأمر ولي العهد فوسو بأن ينتحر، وسلم الحكم لابنه إيرشي. وقد تم ذلك، لكنه لم يكن قادرا على إدارة البلاد مثل والده، وتسبب بانهيار كل شيء بناه والده الإمبراطور هوانغ في فترة قصيرة.